كتير عم نشوف بالفترة الأخيرة إنه كهربة الدولة عم تشرفنا أكثر من 4 ساعات بالنهار، وهيدا شيء إيجابي وبفرح المواطنين اللي كل أملهم إنه يوقفوا هالاشتراك اللي فاتورته عم تكون كبيرة كتير. بس الشيء اللي ما بيعرفوه المواطنين إنه تسعيرة الكهرباء حتتغير عن الأول كتير. مثلاً رسم اشتراك فقط 450 ألف، هي إذا ما استعملنا الكهرباء أبداً. إذا ما بدك تستعملها وتدفع فإجباري إنه تلغي الساعة من خلال شركة الكهرباء. حتكون المبالغ كتير كبيرة، يعني المواطن صار لازم ينتبه على المصروف والفواتير، وحتكون أقل شي بين 1.5 مليون و2 مليون. بوقت تنجاب فاتورة الكهرباء لازم يدفع المواطن، وإلا حيكون في قوانين خاصة للناس اللي ما بتدفع الفاتورة بلحظتها. ما في قدرة على الدفع من قبل المواطنين، وأزمة الكهرباء اللي كنا مفكرين عم تتحلحل تفاجئوا المواطنين إنه الفاتورة حتكون كتير كبيرة وحتكون فوق طاقتهم. رأي المواطنين بهالموضوع، البعض منهم قال إنه أفضل إني ألغي الساعة، والبعض قال بتركها وبدفع ال450 ألف بدون ما أستعملها. بلد بينأسف عليه، هلأ صار بده الموظف أقل شي 1500 دولار ليقدر يكمل بلبنان.